سيق بدر. عبيته كاز؟ معلوم كاز، لكن شو بدي اعبيه عيران؟ الله عليك يا ام سليم، شو حكيتك ظراف؟ قال عيران قال، شو بيطلع علي؟ مصاري يعني؟ معلوم مصاري، لكان فجل؟ حلوة منك ابو بدر، حلوة. لا خلص روح، ما بدي منك شيء. لا سليم، ما تتحنن علي، انا ما باخذ شيء ببلاش. لك يا ابو بدر، شو شايفنا فاتحين دكان وعم بيع للناس؟ هيمونة عم بيأمنوها كبارية الحارة لأهل الحارة كلهم. يعني ببلاش؟ لك ايه ببلاش، وأمانة برقبتك شو ما احتجت، برغل، سكر، شاي، حنطة، بتجي لهون وإيمت ما بدك بتاخذ. لك الله يكتر خيرهم كبارية الحارة ويديم عزهم بجاه النبي. رح اروح فرح فوزية بالكاز مشان تعرف انه انا رجال وقد وقدود وبتقدر تعتمد علي وقت الزنقة. الله عليك يا أبو بدر. درويش الله يكون بعونه.